آخر شيء في أبو سعد الحين اللي صادق قبل شوي جالس يضبط كييم ويدخل فيه ميدارين. اوكي خلصته ان شاء الله مع بلد ويحطه في البحر شوي عشان ما يموت حي. ايش تبي تصيد ابو سعد؟ امين. زين جيب الخيط عند الطيارة طبعا، والطيارة فيها من وراء آلية تنفتح وتنقفل، يعني بدوسة زر تبطل. ايوه ابو سعد ركبها، توكل على الله بسم الله. خليني اوخر عنه بس. اوكي طبعا تأكد ان الخيوط تطلع بسهولة تروح. الطيارة بتودي اليم بعيد ها طبعا اخذت معاها اليم لو تشوفون. شوف على قد الخيط اللي عنده بيوديه. نزل اليمين الحين خلاص رجع الطيارة. طريقة حلوة وبسيطة، الحين عاد ينطر اما نصيد ان شاء الله.